هذا الطبخ مال ابا عبد الله يستاهل. انت متزوج لو لا؟ لا شوية على التليفون، عدلي الزاوية. ايش تمام. وخر وخر ايدك، هسه متوضي. يا اخي هو يضطرك هنا. مأجورين وثوابكم واصل ان شاء الله. شو ما يعرفون اجر، يعرفون ثواب. بمحرم ماكو فقير يبقى جوعان. هذا الشخص اللي ضرب زيد بالفيديو. العائلة إكس على 1001 وبس. اشترك هسه.